بحبها موت يا بابا، بحبها موت. مبسوط يا دلوقتي يا بابا؟ مبسوط موت، ما جبتنيش مصري من بدري ليه يا بابا؟ كنت نايم يا دلوقتي، لسه صاحي والله. ياه يا بابا، ماشي يا بابا. طب بقول لك ايه يا بابا؟ عايز ايه؟ كان عندي طلب نفسي فيه اول منزل مصر. نفسك فيه يا حبيبي؟ عايز اروح الهرم. الهرم؟ ايه؟ انت طالع زبوق زي ابوك، يلا طالع زي ابوك، بتحب الاثار والتاريخ والحاجات الحلوه دي. يابا انا عايز اروح شارع الهرم. اشمعنى شارع الهرم؟ عايز اروح كباريه. كباريه؟ ايوه يا يبقى انت طالع قليل الادب زي ابوك برضه. ما تقولش لحد لم الدنيا. ماشي يابا، بقول لك ايه يابا، ده شارع الهرم فيها شكات وبشكات. ايه بجد والله؟ ايه يا انت؟ طب انا عايز اشوف الشكات والبشكات. يابا ده انت لو شفتهم هتطول من الفرحه. طب وديني يا ابني. هيوديك بس تقعد بجد.